بياع حي الصناعي. وين؟ شارع الخامس، بياع حي الصناعي. وين؟ شارع الخامس ابو ويلي ما تقله صدق كذب يمك عمي. وين احنا؟ بياع شارع الخامس حي الصناعي. هاي شنو؟ صدق كذب ابو جنة. ادري غير هناك تقلبني. شو اسمها هاي؟ بياع ايه. حي الصناعي شارع الخامس، حبيب قلبي خالي. ويش هذا؟ كبة ايام زمان حجي. كبة شنو هاي حجي؟ أيام زمان. ايام زمان، number 1 العراق. واحد على واحد. تاكلها مدى الحياة ما تنسى طعمها. وجايك احنا من الموصل ومن الكباح ننضوق هاي الكبة. اهلا وسهلا. رحم الله والديكم، استريحوا. شوف واحد يجي من الموصل تجيبه على مكان تغديه. عربانة. بعربانه. اي شلون حجي، هاي موصل تطورنا بعد. ماكو والله. تعبت. مع الحشوة. ناكل من هنا؟ تفرج، هذا كبة ايام زمان. إيه. بالبياع. إيه. بحي الصناعي شارع الخامس، كبة تاريخية حجي. باع الطرشي كله مال بيت. عندهم توصيل مجاني. لا شنو؟ هاي ارقام. لا شعبالك خالي. هاي ليش؟ بابا. على حسابك على حسابي. على حسابي مو خطار. ما يصير، ام راح تدفع يوميا. يلا. احنا اهل الموصل مشهورين بالكبه، كذلك ببغداد اكو شخص ثاني مشهور بالكبه، الكبه اهل بغداد تصير بهاي الطريقة، تعال طمش فيك. اهل بغداد يسوون الكبه بهاي الطريقة، وين العنوان؟ البياع الحي الصناعي شارع خامس. كبه ايام زمان، تعال شوف لي عدنان، صلاة على سيدنا محمد، طمش. اهل بغداد يسوون الكبه بهاي الطريقة، وين خالو العنوان؟ البياع الحي الصناعي الشارع الخامس، كبه ايام زمان. كبه ايام زمان، تعال صور لي عدنان، شوف اللوز واللحم. اللهم صل على محمد وال محمد. وين العنوان؟ البياع الحي الصناعي الشارع الخامس، مطعم كبه ايام زمان. تعال طمش فيه. يا ابو زبد. طبعا هاي الطلبيه لنا مو لحد فاني. كبة ايام زمان، وين؟ البياع الحي الصناعي الشارع الخامس، كبة ايام زمان. وين؟ البياع الحي الصناعي الشارع ما طلع لي وحده ملوزه؟ طلع لي وحده ملوزه، وين؟ البياع الحي الصناعي الشارع الخامس. بالبياع الحي الصناعي الشارع الخامس، بس تعال طمشني عدنان دحك، بس الطخ بس الطخ.